السلام عليكم انترنت، معكم عبد اللطيف. اليوم جيتكم باش نكمل لكم الحكايه اللي بديناها. الحكايه والله ما كتحشم حديد انت اخويا اسمح لي صافي مخرج تفت هذيك الكاميرا، يلاه نمشيو نضربوا دوره نشوفوا بعدا التيتيز. لا ريح صاحبي، الله يحفظك ما كمل لي القصه، والله الا بقى دارني راسي من ديك المره. عاودي شنو وقع في 84 بنادم كيمون يا صاحبي. مرحبا بكم في حديث مانيطه، واليوم غنكمل لكم على لا كريز ديال الجو فيديو. مور لا كريز اللي وقعت في امريكان في 83 اجيو نشوفوا شنو واقع في الجهه الاخرى ديال الكره الارضيه. حنا دابا في الجابون في 1984. نينتندو ديك الساعه عندها اكثر من 100 عام، مي الدومين بريديليكسيون ديالها هو كتصاوب لي كارطا جوي اللي كانوا معروفين بسميت هانافودا. في الجابون اوسي كانوا لي صال داركاد دايرين بوم. نينتندو بغيت انفيستي هذا الدومين اون ايدي سامبل، غتقول غنصاوب دي كونسول دو صالون اللي يقدروا الناس يقصروا فيهم في ديورهم لي ميم جو كيلقاو في الاركاد، واللي غيلعب في صالحه بزاف هو العامل البشري اي سورتو ثلاثه ديال الناس. ياماوتشي اللي كان المدير ديال الشركه ديك الساعه، غونباي يوكوي اللي كان ان سامبل تكنيسيان كيصاوب لي ماشين كار، اي سورتو شيغورو مياموتو اللي هو كرياتور دي ليسونس جو فيديو، اي سورتو هو اللي اختار عندنا ماريو زيلدا دونكي كونغ وبزاف لي ليسونس اللي كنعرفوهم لحد الان. اي سيرمون ان شاء الله كنوعدكم بان غندير شي حلقه حديث ومانيطه ديستين على هاد الناس حيت يستاهلوها. هاد لي بيرسوناج اللي هضرنا عليهم كيفاش لعبوا لصالح نينتندو خلاوها توصل لي ريزولتا اللي وصلت ليهم. لا ريبونس اون دو زيليمون. الاولى لا مانيت. غونباي يوكوي غيقول مع راساتو علاش غنختار شي حاجه اللي كومبليكي ولا نستعمل لي كلافي بحال لي بيسي اللي كانوا كيبانوا ديك الساعه، الوغ نقدر ندير اون مانيت سامبل يلعبوا بها الناس. ريزولتا غيدير اون مانيت اون دو بوطون ا اي بي. اون بليس غيزيد لها ستيك ديريكسيونيل اللي فيه او با غوش دوات كما كنعرفوه لحد الان. دايوغ كاع لي كونستركتور ملي كيستعملوا ستيك ديريكسيونيل كانوا كيخلصوا نينتندو دي رويالتيز. الحاجه الثانيه اللي غتلعب صالح نينتندو هي لي جو اي سورتو غراس ا شيغورو مياموتو. كما قلنا في الحلقه اللي فات، اتاري اللي خرج عليها هي الكونتيتي الهائله ديال لي جو اللي كانوا كيخرجوا في لي كونسول ديالها، اي سورتو لا كاليتي اللي ما كانتش كاع. شيغورو مياموتو غيحط لنينتندو لي بلو غروند ليسونس اللي عرفاتهم التاريخ، زيلدا، ماريو، دونكي كونغ، بيكمين وزيد. مور كاع هاد لي زيليمون اللي قلنا، نينتندو غتلونسي لا بروميير كونسول ديالها في الجابون في 1983 اللي غتكون سميتها لا فاميكوم فاميلي كمبيوتر. هاد لا كونسول هادي غدير ان سوكسي فينومينال. ليتاب 1 لونسمون ديال لا فاميكوم في الجابون كان اون ريوسيت ا 100%. دابا نينتندو غتبغي دوز ليتاب 2 اللي هي اللونسمون ديال لا كونسول في المارشي اوروبيان والمارشي الامريكاني. المشكل هنايا كما قلنا في الحلقه اللي فات سكو يلاه داز الكراش ديال 83، كانوا المشاكل اللي واقعين مع اتاري باقيين اتسيتيرا. دايوغ نينتندو غتفكر دير بارتناريا ديستريبيسيون مع اتاري، مي ما غيتفاهموش بيناتهم وما غيكملوش هذا الكونتر هذا. مور عامين ديال ريشيرش و ديفلوبمون، نينتندو غتلونسي لا كونسول ديالها في امريكان في 1985. غتبدل سورتو جوج ديال الحوايج. الاولى هي السميه، غندوزو من فاميلي كمبيوتر في الجابون لان او اس لا نيس، نينتندو انترتينمنت سيستم. غتحيد نينتندو ديك السميه ديال الكمبيوتر بالعاني حيت الجوار امريكاني في دماغه كمبيوتر خص ضروري يكون فيه كلافي. الحاجه الثانيه اللي غدير نينتندو هي تبدل الديزاين ديال لا كونسول. غندوزو من كونسول صغيره غندوزو اون كونسول روبوست اللي كتخشى فيها الكاسيطه وكتورك. علاش؟ باش تكون كتشبه الليكتور في اش اس اللي كانوا ديك الساعه هما الطوب ديال لي غادجي كيك. دايوغ بور لانيكدوت، نينتندو ملي كتبغي تبيع لا كونسول ديالها في السوبر مارشي كانت كتقول لهم باش يحطوها في الريون الكتروميناجي حدا التلفزيونات وحدا الليكتورات كاسيت، ما يحطوهاش ليها في الريون ديال لي جوي بحال اللي كانت كدير اتاري. مور لونسمون في امريكان، نينتندو غدير ان ايفور ماكسيمال باش تغولونسي هذاك المارشي ويعاود الجوار يثيق في لي جو فيديو. كيفاش غدير؟ الحاجه الاولى غتخدم على الماركتينغ والاشهارات. كاع لي بوبليسيتي ديال لي جو نينتندو كنتي كتشوفهم دي زيماج دو جو ريال ماشي كذوب بحال اللي كانوا كيديروا لي زوت كونستركتور. الحاجه الثانيه كانت غدير واحد الكونترول ستريكت على كاع لي جو اللي كيخرجوا في الكونسول ديالها، ما كتلقى فيهم دميات، ما كتلقى فيهم تخسر الهضره لا والو، حيت كانت لا سيبل بريوريتير ديالها هما لي زونفون. الكونديسيون الثالثه دايوغ اللي غدير نينتندو باش ايفيتي داك المساكر اللي وقع الاتاري كان اي واحد كيجي كيصاوب لها دي جو في الكونسول ديالها، هي انها غدير كوتاسيون على لي ديفلوبور. كيفاش؟ انت يا اكتيفيزيون بغيتي ديفلوبي جو عندي في الناس مرحبا بك، باغ كونطخ عندك الحق في ثلاثه ديال لي جو في العام وتي اوبليجي تشري كاع لي كارتوش ديالك من عندي انايا، والمينيموم الكارتوش اللي نبيع لك هو 10000 اونيتي. بهذا نينتندو غتكون ضمنات واحد ليكيليبر اونتر لي جو بروبوزي في المارشي وداك الشيء اللي محتاجها لا كونسول. دايوغ نينتندو غتوصل واحد الليفل اخر ديال الكونترول. كانوا كاع لي جو اللي كيخرجوا في الناس كتابروفيهم بواحد التيكيته صفراء كتكتب فيها سيل اوف كواليتي، كلنا كنعرفوها. هاد التيكيته هذه شنو كتعني؟ بان نينتندو كونترولات هاد الجو وابروف لا كاليتي ديالو بور لا كونسول ديالها. بهذا في لا فين دي زاني 80 نينتندو غتكون استولات على 80% ديال المارشي دو جو فيديو في امريكان. بريف الكماله ديال القصه كلنا كنعرفوها. لا نيس غتباع بكثر من 62 مليون اكزومبلير في العالم اللي هي ماشي شي حاجه سهله، وداكشي اللي كانوا كيقولوا عليه لي جورناليست ولي شيرشور ا ليبوك بانه غير افي د مود غيولي من اكبر لي زاندستري ديفيرتيسمون في العالم. دايوغ في 2017 لاندستري دو جو فيديو غتجينيري 109 مليار ديال الدولار اللي هي كبر من بي بي د المغرب وكبر من لاندستري ديال المزيكا ولاندستري ديال الافلام مجموعين. 109 مليار ديال الدولار. سي تحديث مانيطه، اتهلاو في راسكم.